قمر تفاهى موت مقبرة. ربما أتذكر أشياء عدة قد تقودني إلى الجنون، جنازة، تعاصي، وزغاريد ترافق موكب الدفن. البركة فيك يا عايشك، اجعلها فيك. البركة فيك إن شاء الله بالساعة. الملفوفة في لفة فيك، النسبي ربيع، لبسي لسمك، سويت إسحاق، مساكين يحترقون بالبكاء، حمقى، عديمي الفائدة. نحن ببساطة نولد من أجل أن نموت. سنتفكر، شيعوني لشابين تحت التراب، دفنوني، رتموني، قرأوا علي ما تيسر من القرآن الكريم. فكر بعد دفنوني في الفلم، وغرقوني في روايح، عطورات فيح، ريحة الموت، غابت عن ذاكرتي عملية الإغماء. لاحظت عدى علينا بالوقت، دمعت على الخد بالوقت، حلقت تتشق بالدم فرد وقت. لاحظت عدى علينا بالوقت، تقلب كل شيء بالوقت، منظرة كيفاش فتنا الوقت، ازربنا وجينا ورا الوقت بالوقت. دخلنا للصلاة فرد وقت، في ساعة ما تعدي بينا الوقت، تعدى يجري كل وقت. علي بن حمدة رجع به الوقت، شافنا حب يشوفنا بعرض برد وقت. احنا وفقنا بالوقت، والزغريدة خلت من غادي بالوقت، هزتنا حتى النار وفقنا فرد وقت. وقتها كنا بالوقت، بدلنا بالوقت، احضرنا بالوقت، والعرض بالوقت. علبة سجائر ونبوة قهوة تشرب على ألحان الغناء، تلك هي الحياة. قصة صورتي بين المكتبة العمومية والمراكز الثقافية، وحطيت مولير وشكسبير بين عيني. يلزم نولي كيف ومنعيش حياتهم الفنية. وقفت في وجهي وقفة الأقدار، وقعدت تسكر في البيبان. نسيت حلمتي اللي كنت تشتراها. لا مكان للحب بعدك، أصبحت الحياة عبارة عن سواد ليل، إذ أني لم أعد قادرا على التفريق بين الليل والنهار.